نشوف السؤال ده مع بعضينا. 34-year-old man was involved في motorcycle accident، يعني حالة ايه؟ traumatology. On arrival this is initial systolic blood pressure كان 80/50، يعني ايه؟ داخل في شوك واضح. But subsequently improved ل 120/65 after 2 liter of normal saline bolus. His glasgow scale كان 13، يعني بدأ يتأثر وداخل progressing لاتجاه الكوما، لكن لسه يعني إلى حد ما نقدر نقول moderate affection. He was taken to the computerized scan أو CT scan. الهيد سكان ورانا depressed skull fracture و subdural hematoma. While being transported back to the trauma bay, he again became hypotensive مرة تانية، والسيستوليك بلاد بريشر نزل ل 85/50، يعني بعد ما كان 80/50 عالي شوية بالصلاين ورجع تاني يضرب. ها يعني يوطى تاني. Back to trauma bay, he again became hypotensive with systolic blood pressure زي ما قلنا ايه 85/50، بدأ يوطى تاني. What would be the most appropriate treatment for this patient؟ شوف، واضح العيان ده داخل في hemorrhagic shock، اتظبطت شوية وبالسلاين temporary ورجعت تاني ايه manifest. فده ملوش حل غير ان احنا نديله 2 units of oxygen وناخد العيان على طول دايركتلي للجراحة، لان ده خلاص واحد حتى السلاين مش جايب نتيجة، بدأ النزيف شغال. فلو ده مش هيدخل جراحة على طول، مين اللي هيدخل الجراحة؟ فده الاوبشنز هنا هو اوبزيرف طبعا ما تنفعش، continue to observe ما تنفعش، ده هو already deteriorating. arterial embolization by interventional radiologist مش هي دي المطلوبة، ده لازم يدخل على جراحة دلوقتي حالا وياخد اكسجين في الاول ويدخل على الجراحة عشان يتشاف ايه السورس اوف بليدنج ويبقى هاندلد بروبرلي. الحاله دي الحقيقه تفكرني بكونسبت السب ديورال هيماتوما اللي ممكن تيجي هنا هوت تبان في السي تي سكان كده، وممكن تاكسباند الحقيقه، وكونها ان العيان اتخبط في دماغه الضربه دي او بموتور سايكل، اكتر حاجه نفكر فيها بعد حوادث الموتوسيكلات موضوعات الهيد تروما والسب ديورال هيماتوما. دي يمكن من اهم الحاجات اللي لازم نضعها في اعتبارنا، وممكن تبقى كبيره بالمنظر ده كمان يعني واضح ممكن الحاله دي تكون بدات صغيره كده وبعد شويه كبرت بالمنظر ده. فبيحتاجوا متابعه، واذا الامور داخله في شوك وعماله تزداد وهيموريج سموير، هذه الحاله تحتاج لاكسجين وإيميديت ترانسبورت للسيرجري على طول عشان يديل مع البليدر نفسه او سورس البليدنج. prioritizing young healthy patients over old frail يعني ضعفان وفراجايل يعني كده في الكوفيد 19 epidemics regarding mechanical ventilation spaces is a demonstration of which of the following. هو بيسأل هنا السؤال medical ethics، ان انا ابدي اليونج بيشنتس الشباب الصغيرين على الناس الاولد اللي بيبقى مثلا حاجه و90 سنه وعنده كوفيد، والشاب عنده كوفيد، والاثنين محتاجين فنتيليتور، ان انا ابديه ده demonstration of which of the following. يمكن تستغربوا ان الاجابه كلمه equity، مع ان equity دي هي المساواه، ولكن المساواه عندنا في الطب مختلفه. المساواة عندنا في الطب لما اتنين يبقوا شبه بعض بالملي، يعني شابين عندهم 18 سنة مواليد نفس اليوم هم ومتعرضين لنفس المشكلة ياخدوا نفس الفرصة في العلاج. يعني لو اقتضى الأمر أعمل توس هنقول إيه؟ يعني لو خلاص ما فيش واي ادستنجوش مين لو برايورتي. لكن هنا الايكويتي الطبية تقول لك لو عيانين مختلفين في شيء، الابروتش
الايكوتي انه يبقى مختلف، طالما مختلفين significant في حاجه، يعني الايج هنا فاكتور مختلف كبير جدا، وبالتالي الابروتش يبقى ايه؟ مختلف. هي دي الايكوتي الطبيه اللي هي في الهيلث كير requires that patients who are alike in relevant aspects to be treated like يعني يتعاملوا زي بعض، هم شبه بعض. and that patients who are unlike in relevant aspects مختلفين تماما في حاجات to be treated appropriately in appropriately unlike fashion، ما يتساووش. هو دي العداله، ان طالما هم مختلفين يبقى كل واحد ايه له ابروتش يبقى مختلف. فهنا العيانين دول مختلفين خالص، واحد يانج وممكن يعيش والتاني اولد، والاثنين كورونا وكوفيد محتاجين فنتليتور وفي فنتليتور واحد. العداله الطبيه تقتضي ان طالما هم مختلفين يبقى الابروتش يبقى مختلف، مش لازم ان انا اعدل بينهم وان انا الاثنين عندي ذا سيم، لا مش ذا سيم، زي ار نوت ذا سيم، واحد يونج وواحد اولد، ولذا العلاج والابروتش مش ذا سيم. ده اللي هيدخل على الفنتليتور اللي هو اليونج اللي هديله برايورتي، وهذه هي العداله في مجال الطب وتسمى الايه؟ الايكويتي هنا في مجال الميديكال ايه اثكس. What of the for which of the following is an absolute contraindication to thrombolytic ايه؟ يقصد ثيرابي. معذره انا بقول مش انا اللي جايب الاسئله، هي دي انا بشتغل عليها. فمين من دول absolute contraindication to thrombolytic therapy in stroke؟ الاكيوت بانكرياتايتس ولا البلاد بريشر العالي ولا الهيموراجيك داياثيسيس، ميجور سيرجري في البريسين 2 ويكس وبريجنانسي؟ هو شوفوا hemorrhagic diathesis is a contraindication serious، ولكن هنا جاي بلاد بريشر عالي قوي لدرجه، ودائما في الهايبرتنشن العالي ده يعتبر the most serious one في الحالات دي. فالبلاد بريشر اكتر من 200 على 120 اقدر اقول the most correct answer، لانها مش الكوريكت انسر الوحيده، يعني hemorrhagic diathesis ممنوع فيها برضه الثرومبوليتيك ايه ثيرابي. فالبلاد بريشر يوم ما يعلى عن 200 على 120 ده عالي بدرجه ان تجعله ابسوليوت كونترا انديكيشن. ولو هنيجي هنا دي ليست الحقيقه في الواشنطن مانيوال اوف ميديكال ثيرابيوتكس، جزء منها بيتكلم على الابسوليوت كونترا انديكيشن للثرومبوليتيك ثيرابي في الستروك. اول حاجه حاططها الحقيقه الواشنطن مانيوال فور ميديكال ثيرابيوتكس الهيستوري اوف انتراكرينيال هيموريج والهيموراجيك ستروك واسكيميك ستروك، وحاطط هنا سيفير انكنترولد هايبرتنشن. لو البريشر اكتر من 180 على 110 ده ابسوليوت كونترا انديكيشن لايه؟ لان انا ادي ثرومبوليتيك ثيرابي. هنا كانت الحاله البلاد بريشر 200 اكتر من 200 على 120 it is so high it's absolute contraindication. وحاليا هو ما قالش هو في اكتف بليدنج، يعني هو كان السؤال الحقيقه يعني هيموراجيك دايات ممكن تكون هيستوري، ما اتكلمش ده اكتف بليدنج. فاللي يقينيا انا دلوقتي فيها الهايبرتنشن ده اللي كان 210 اعلى من 180 وعلى 110 بمراحل. ففي الحاله دي تدخل تحت الابسوليوت كونترا انديكيشن بتاع الثرومبوليتيك ثيرابي. اولهم يكون في هيستوري في انتراكرينيال تنشن، ماشي، وما يتنساش الاورتيك دايسكشن ممنوع فيها تماما، وما يتنساش الهايبرتنشن العالي قوي فوق 180 سيستوليك او 110 دايستوليك ممنوع تدوا ايه؟ ثرومبوليتيك ثيرابي. بس عشان نبقى واضحين، لا اما هتقلبها بسريبرال هيموريج هتبقى ايه؟ مصيبه سوداء. فالثرومبوليتيك ثيرابي حاجه ممكن تبقى جميله جدا لو استخدمت very early في الفيرست 3 to 4 hours ولا في الستروك، ولكن لو عيان هايبرتنسيف جامد جدا او عنده هيستوري اوف انتراكرينيال هيموريج او ده اورتيك دايسكشن او اكيوت بيريكاردايتس يحصل بليدنج في البيريكارديوم تقلبه بكاردياك تمبونات، او هو في اكتف بليدنج حاليا، كل دي ممنوع. بالاضافه لمحور السؤال الا وهو ايه؟ الهايبرتنشن العالي اللي فوق 180 على 110 ده ممنوع تماما ان ندي ثرومبوليتيك ثيرابي. واحده عندها 63 سنه 36 سنه جات للفيزيشن تو ديسكاس كونتراسبتيف اوبشنز. يعني 36 سنه صغيره وجايه بايه؟ بتديسكاس كونتراسبتيف اوبشنز.
She is currently sexually active with her husband and they have not been using any contraception. She has no significant past medical history and takes no medication. She has smoked 1 pack of cigarettes daily for 15 years. التعبير اللغوي هنا has smoked يختلف عن smoked. لو قال smoked بس المفروض ده past tense، ده حاجة حصلت وخلاص. She is no longer smoking، ما بتدخنش دلوقتي. لكن لما يقول لي كلمة إن has smoked has done، ده ال past perfect معناها إن هي إلى الآن بتسموك، ودي تفرق جدا في how we will deal with this case. يعني هي حاليا بتسموك بقى لها 15 سنة بتدخن. She is allergic to latex والكبر عشان بعض intrauterine devices ممكن تكون لها علاقة بهذه الأمور. A urine pregnancy test is negative. وهي جايه بتدسكس عايزه تعمل contraception. Which of the following contraceptive methods is absolutely contraindicated in this patient؟ شوفوا يا جماعه، حينما يذكر واحده بتدخن تبعدوا عن حاجه معينه من وسط دول كده، الا وهي الكومبايند اورال كونتراسبتيف بيلز. ليه بقى؟ لان دي بيبقى فيها استروجين، والاستروجين العالي بيزود ثرومبوتيك تندنسي مع السجاير، الاتنين مع بعض يعني بيعملوا قفله زي ما بيقولوا السجاير السيجاريت والكومبايند اورال كونتراسبتيفز الاتنين مع بعض زي ما بقول ممنوعين تماما. ستوب سموكينج دي اهم حاجه. حتى لو وقفت السموكينج برضو نبعد فتره عن الكومبايند اورال كونتراسبتيفز ليهم، لان بيزود البوسيبيليتي ان يحصل ثرومبوتيك تندنسي عاليه جدا في اماكن كثيره. فالاثنين خطيرين. السموكينج بيعمل انجري في الانتما وممكن يؤدي لكوروناري ثرومبوزس، والكومبايند اورال كونتراسبتيفز فيها ايثينايل ايثرادايول وممكن يؤدي لزياده الثرومبوتيك تندنسي فتعمل مقاس كبيره وفي فيسلز تكون حاجات دينجرس جدا عليهم. فممنوع تماما واحده سموكر انها تستخدم كومبايند اورال ستوبس. ممنوع خالص استخدام سموكينج او انها تكون سموكر ان انا اديها كومبايند اورال كونتراسبتيف بيلز. ممكن اعمل لها وسيله اخرى مش لازم دي لو هي سموكر يعني ABCs كده. What is the current evidence-based approach to the management of Bell's palsy؟ يعني هو البيلز بولسي اتجرب فيه كل شيء، يعني جربنا النون ستيرويدال، جربنا حاجات كتيره جدا، بريدنيزون، انتي فايرال، تجارب، لانه ما حدش كان فاهم له ميكانيزم ويجربوا فيه ويشوفوا. الحقيقه وجدوا الحاجه الوحيده اللي بايفيدنس بتجيب نتائج هي اساسا البريدنيزون لما يتاخد، او بريدنيزولون لما يتاخد ايرلي. يعني هنا القاعده تقول لك ادي البيلز بولسي هو معروف اهو الشكل بتاع الكاركتر الفيشيال نيرف لما يتضرب هنا اهوت في انفلاماتري كونديشن محدش فاهمها وبيبقى متاثر، غالبا بتخف بس كتير منهم بيطولوا وبيقعدوا يعني ممكن له مشاكله. وجدنا ان الكورتيكوستيرويدز لو بدأناه خلال 72 ساعة، لو شخصت لي المرض على طول كده حلو في اول 72 ساعة، ما قعدش يلف على كام واحد يقول له ايه ده صحيح، اتشخص وتعالج ببريدنيزولون في اول 72 ساعة. This will accelerate the speed والrate of recovery in most patients في الغالبية العظمى. وجدوا الانتي فايرال ثيرابي alone has no benefit، يعني انه ان احنا نديله بس انتي فايرال كده ونستنى مش هيجيب نتيجه. ممكن ندي انتي فايرال بس اهم حاجه في اول 72 ساعه عيانين البيلز بولسي بنديهم كورتيكو ستيرويد. فلذا اجابه السؤال كانت بريدنيزولون كما تتذكر. ونشوف الاسئله القادمه مع بعض.